Bon، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. مقابله كانت صعيبة شويه. كنا رابحين، بعد égalisاو علينا، خلصنا واسمو الشوط الاول خلصنا 3-1 خاسرين. الشوط الثاني عطيت التعليمات للاعبين، واللاعبين كانوا واعيين وطبقوا التعليمات نتاعنا كما نقولوا نتاعي انا هكذا، والحمد لله عاودوا لينا في النتيجة و égalisينا وكنا قادرين نربحوا، ضيعنا عده فرص مع الاخر. نشكر اللاعبين ونوعد باللي نوعد الانصار تاع سيدي عبد العزيز باللي نوقف l'équipe هذه بربي ان شاء الله، انا والشيخ صابر والمسيرين وعمي العربي وكل واحد. ان شاء الله نوقفوا الفريق هذا ان شاء الله ونكونوا عند حسن الظن تاع الجمهور تاعنا وفيها خير ان شاء الله هكذا. وكما نقولوا احنا اسمه البطولة مازالت شويه، مازالت انا نلعبوا match ب match وما نتسالوش مع اي فريق، ما نتسالوش معاه، وربي ان شاء الله تكون فيها نتيجة ايجابية اسمه في هذا اسمه في هذه البطوله. وانا عبد العزيز نحبها بزاف والغالب حشموني جيت نخدم معاهم، ونبلغ التحية لانصار حي موسى وفريق حي موسى بدون استثناء. وان شاء الله مع هذا ال comité جديد تاع حي موسى ان شاء الله يديروا لنا نتائج طيبه، نتائج جيدة ان شاء الله وفيها خير ان شاء الله. والسلام عليكم، يعطيكم الصحه، ونتمناو الجهة ثاني تطلع و village موسى تسقم ان شاء الله وتطلع، ونتمناو كل الحظوظ للفريق الجيجيه بوشركه بك ان شاء الله. والسلام عليكم وربي يعطيكم الصحة وبقاو على خير.